السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. هاد الحلوة ديال كوكياجة زوينة ولذيذة وكتعطي كمية كثيرة. شوفوا ما شاء الله، وباقا لاطه في الفران. فيها بيضة وحدة، جوج فرماجات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه. نص كاس زيت ونص كاس سنيده وشوية الزبدة، وكتبقاي تخلطي تخلطي تتولي بحال البوماده. انا ما تندير لا طراب لا والو، كنخدم عبيدي، كتولي بحال البوماده. هذه نكهة ديال الليمون، هذاك قشور الليمون محكوكين، وزدت شوية الكوك من نوع جيد، هذاك اللي فيه الزيت ديالو، وخماره، نص خمارة، شوية pavot، كيعطي فيها واحد الشكل زوين وعجيب. ما كنسرحهاش بالمدلك ونبقى نطبع، انا كنديرها بحال هكايا قياس المرشم اللي عندي، كنرشم جوج في دقه واحدة بحال هكا. كندير شوية vermicelle والكوك وكنرشم جوج في دقه واحدة. اللي بغى يلصق وحده مع وحده ممكن ب confiture او بشي اللي بغى. اشوف شحال فجه وزوينه ورطبه وكتعطي كمية كثيرة. ليكم بالصحة والراحة، اللي جربها يرد عليا.